ايه، انا كنت نقول لكم انايا ما عجبكمش الحال، قلتوا لي راه اذا تغير من السوريين واللبنانيين والتراكا، هم جابوهم لكم واحد يا قسام، واحد جرجرهم كاع كاع جرجرهم. السلام عليكم خاوتي وخياتي، مرحبا بكم في قناة ديالكم رائد فلوغ. اليوم ما رانيش حاب نهضر على ال sujet هذا، بصح معليش، قال لك ترند، هيا احنا تاني احنا كنا نهضروا قبل ما يكون ترند، بصح مادام راهو ترند نزيدو نكرازيوهم مليح. هيا جا هذا انس شعيب، والله يا خوتي ما نعرفه، قسم وراس والله نحلف بالله، parce que تحلف بحاجة واحدة اخرى ماشي مليح، والله ما كنت نعرفه، غير عرفتو مواقع التواصل تاع الجزائر وبالقبليات اللي بارطاجاوه. والله ما نعرفه، ما نعرفه لا هو لا شكون هو لا والو، ولكن كي شت الناس قاعد تهضر عليه، ايا بداو يخرجوا لي les vidéos تاع القبليات تاعنا، قلت هذا بالك هذا شكون؟ هذا عالم كبير؟ شكونو؟ شكون هذا اللي استقبلوه الجزائريات وكبروا به؟ يما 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 يما، تخلعت يا خوتي، تخلعت تخلعت. المهم واحد TikToker ولا ما على باليش من الاردن، اردن ولا سوريا ولا ما يهمنيش تاني، المهم سلعه واحده. ايا جاو عرضوه الجزائر وعرضوه المؤثريت، عرضوه المؤثرات، parce que الا كاين راجل تاني تعرضوه نسموه المؤثرات، انا تاني نسميك مؤثرة. المهم عرضوه واستقبلوه، وغير الحق المطار جابوا له الورد، واول قواصه صرات، اول حاجة اللي مقوصه صرات، c'est que هو شاد الورد. نوريكم فيديو لهنا، شوفوا الله يبارك، هو شاد الورد وبنت بلادك شاده الفاليزه من اللور. هو شاد الورد يتصور وبنت بلادك شادت له الفاليزه. هيا كاين صوالح ما راحش نهضروا، parce que قالوا لك اللي يهضر علينا نديبوزيو به plainte، تسمى احتمال كبير يديبوزيو بيا plainte، وبما انه انايا مرحي في هاد العفايس راح نهضر على واش نشرتو نتوما واش نشرتو، راح نعلق عليها. والحاجة الثانية راح نشكركم ونشكر والديكم ونشكر الاهل تاعكم وعلى التربية تاعكم، راح نشكركم، والشعب الجزائري يعرف الكود. لا علينا، خوتنا هذه ماشي اختنا، حاشا اختي، هو شاد الورد وهي شاده الفاليزه ديالو. انا مش حتى الجزائري، مش حتى الجزائري حتى مؤثر يدير حاجة مليحة ولا يدير حاجة مقوصه، عرضوه وشد. انا jamais ما شدوا لي كابا تاعي ولا فاليزه تاعي، والله يا خوتي قسما بالله، قسما بربي، كون نجي للجزائر شكون يستقبلوني؟ ولاد بلادي، نلقى الجزائريات، تحية كبيرة لهم، يجوا خويا رائد واش راك لاباس، خويا رائد بخير، نحبوك، نحبوا المحتوى تاعك. نلقى الشرطة ولا الامن ولا دوك surtout تاع la PAF، parce que ينحيو لي الكاسكيطه دائما يديروها لي، تحية لهم تاع la PAF، يقولوا واش راك خويا رائد وكذا من هيك، نحي لنا كاسكيطه نشوفوك بلا كاسكيطه. نلقى رجال اللي يخدموا في المطار ولا اللي خارج المطار ولا les gens ولا ولاد بلادي ولا المهم كامل، واش راك خويا ça va لاباس، السلام عليكم. اللي حاب يجي يتصور معايا فوق العين والراس، اللي ما يتصورش معايا ويسلم عليا فوق العين والراس، نشبع فرحه وتحبس تم. ولكن jamais باش الجزائرية دارت لي شدت لي الفاليزه. وعلاش شدوا له هو الفاليزه؟ علاش ما شدوا انا ثاني الفاليزه؟ انا دوكا ندوموندي من هذه خوتنا، حاجة اختي، دوموندي منك انت كي نجي راني هابط للجزائر، اروح جيبي لي الورد، وليد بلادك انا، جيبي لي الورد ونجيب فاليزه صغيرة شديها لي. وعلاش هو ايه وانا لا لا؟ وحده كانت معاه ما على باليش شكون هي ثاني، ما نعرفهمش انا ومزيان ما نعرفهمش. هيا وواحد السيد معاهم هذاك الطويل هذاك، وراحوا في الطوموبيل وراحوا، السيد يسوق الاردني ولا السوري ولا ما بيش من القدام، وانا عارف شكون كان من اللور، الى هذوك زوج بنات ركبوا معاهم من اللور ولا جاو ناس واحد اخرين الله اعلم، parce que انا شفت في اللقطة هذه الاردني هنايا دار هضر من اللور، يعني كانوا الناس من اللور، الله اعلم، ما يهمنيش، ما ندخلش في ال détail، ما ديروش سوء الظن، ما نديروش سوء الظن، انا ما عنديش سوء الظن، بالك رجال واحد اخرين، بالك les fans واحد اخرين رجال كانوا معاهم، لا علينا. من بعد تطورت الحالة وعرضوه وحلبوه بزاف ولبسوا له اللباس تاع الجزائر، ماشي مشكل عادي، لبسوا له التشونغاي ولبسوا له هذيك تاع البحرية ومنهم لهيك. ووحده جزائرية لبست الحايك الجزائري، وهذا شرف انه الجزائرية تلبس الحايك الجزائري. الحايك مرمى الله الله، وراه اللي ماشي شرف c'est que يدو وين كانت. هاكو تشوفوا هنا في الصوره، مصور معاها عادي، هو لابس تشونغ عادي، هنا لهنا امور عاديه، ولكن يدو وين كانت؟ في خصرها هنا. انا ما نتهموش، بالك ما كانش، بالك كانت يدو بعيده، برك احنا ما شفناش مليح، ما تتهموش خوتي. السؤال المطروح: لو كان وليد بلادك دار هذيك اللقطه، لو كان كي جاب التليفون وداير لنا هذيك الاغنيه، هذوك اللي قلبتوا بها، ولا تحرش، تقحرونا تحرش بالله. ما صح خونا، لا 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 لا، الكرم الكرم الكرم، وهذا كرم، هذا الجود، هذا نعمة التربية. الله يرحم باباك إذا كان حي، الله يرحم باباك، وإذا كان ميت الله يرحمه، الله يرحمه في كلتا الحال. الله يرحم التربية اللي رباك، يعرف يربيك. وإلا عندك خاوتك رجال، الله يرحم التربية اللي رباوك. ما شاء الله ما شاء الله، الكرم والجود، خرج عليك الحياة ما شاء الله. لا علينا، عرضوه عرضوه للدار عادي. الكرم الكرم الجزائري لازم تعرض البراني للدار، لازم. عرضوه، داروا له الشخشوخه، عرضوا راجل مع مرتو للدار عادي. وهذيك المرأة هذيك من بعد باش فهمت بلي tiktokeuse واقيلا، وعندها 3 ملايين ولا 2 ملايين يتبعوها، الله اعلم تاعش المحتوى. الله وانتو اللي هادو صحاب الخليج ودبي، هادو كاع ناس ملاح وطيبات، كاع عندهم محتوى نقي، كاع هايلات الله يبارك. هاي عرضوه للدار، هذا كسكس هذا. شوفوا الفيديو. الخلل وين ما عجبنيش انا الحال، وين ما عجبنيش الحال، c'est que مثلا ماش حتى انا جزائري، مؤثر جزائري عرضه. ويديروا له هذاك الكرم، ما شفتش انا واحد ما عرضني. وان شاء الله العائلة الكريمة هذه يعرضوني، يكبروا بيا، même انا نجي ناكل طعام، ناكل شخشوخه، même انا وليد بلادك انا نعرض، عرضوني وتعرضوا كيما هو تعرضوني عرضوني. ولبسي هذاك القفطان، الله الله ما شاء الله، خرج عليك top اختي، حاجة اختي خرج عليك زبده. وراجلك هذاك اللي كان تماك واقف واقف يتحركش. تفكرت نهار عمارة الحاج الخضر، نهار قال لراجل ياسمين، شفتوا ديك اللقطة تاع الخضر عمارة الحاج الخضر، نهار قال لراجل ياسمين بيرد بيرد la classe. باش انا تفكرتها، لا علاقة مع هذا السيد، هذيك اللقطة لا علاقة، تفكرتها برك دوكا هكا. هيا راجلها ما فهمتش انا والو، وخونا طالق روحو، طالق la taille bien، والقواصه الكبيرة والراي، c'est que راجل السيدة هذيك، مع احترامي ليك انت نعم الرجال، مرتك زوجه كريمة وانت ثاني زوج كريمة، نعم الرجال نعم الرجال. داير نتمناو تكون قدوة تاعنا كاع، نولو كيما داير كاع، النساء كاع يحبوا هذا الجور هذا. نتمناو كاع الجزائري، الشباب الجزائري كاع نولو كيما نتايا، قدوة ديالنا نتايا نديروك. فتح لنا كاش حزب ولا كاش ما على باليش، نتعلموا عليك، علمنا كيفاش تكون رزين هذيك الدرجة، كيفاش تكون شغل بارد الاعصاب لهذيك الدرجة، دبلوماسي لهذيك الدرجة. انا حابين نتعلموا عليك باش خاوتي اقسم بالله اول خطره نتفق مع اصحاب demi-manches، costume demi-manches، اول خطره نتفق معاهم. مزيان مغلقين لنا الفيزا، مزية المسؤولين تاعنا وخاصة هذوك صحاب ال costume demi-manches، مزية غالقين الفيزا. لو كان يفتحوها ويجوا هادو البراويه، قسما بالله تخلص علي يا يما واحد دارها كاع، imaginez يجوا. المهم نكمل لكم، خونا مور ما تعشى وكذا، ايا السيد الكريم هذايا كان داخل ال chambre يرضع في ال bébé، يديروا biberon يرضع فيها باش ايا، والضيف تصدم لهم لل chambre، ال chambre وين يرقد الزوج مع الزوجة. ال chambre normalement مكان خاص، ال chambre تاع باباك ويماك يا قسامك ما تدخلش ليها. باباك ويماك ال chambre à coucher تاعهم تاع وليدهم ما تدخلش. انا من غدوه ما نسحقش كان يكونوا عندي هكا عائلة ودراري ومن وليدي وكان يدخل ندير فيه حاله. ما تدخلش chambre يا اخي. ال chambre كاين un lit، كاين دوش، كاين les cadres، télévision كذا، وكاين واحد السرير خاص خاص، chambre خاصة 18 تاع الراجل والمراه. هاي تجيبوا البراني تدخلوا نتوما داخل ال chambre ويحكي لك القصة نتاعها. الله يرحم والديك، بارك الله فيك. خايف نهضر ويما تزعف عليا parce que لو في قلبي، لو في قلبي راكو فاهمين نتوما. انتقبت خلاص، انتقبت الحاله. احنا القبليات هذوما اكبر حلابات في التعاليق يا قسمك، تصويره، les commentaires تحت: مرحبا بك في الجزائر، يا ريت تجي لشلف، يا ريت تجي للغواط، يا ريت تجي للصحراء، مرحبا بك في وهران، مرحبا بك في قسنطينه، مرحبا بك في العاصمه، مرحبا بك في كاع الولايات. كاع يرحبوا به، كاع يرحبوا به. المشكل تاعنا مرض هذايا ماشي انا ما قدرتش نحيه. انا حاربت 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 حاربت، ولكن المرضى مغروس فيهم. ومن بعد يقولوا لك علاش رانا بايرات، علاش راكم موسوسين منا، علاش راكم ما تحبوناش، راكم تزوجوا برا، علاش راكم تروحوا، علاش راكم، علاش راكم. ها قال لها فرجيني outfit دارو وط كلمة السر، فرجيني ال outfit وط دارو في زوج دارو كلمة السر فرجيني. أنا نحفظ فرجيني، دوك ملي نهبط أنا ونحوس عليكم وغير نقول لكم فرجيني ونشوف إذا فرجوني، فرجوني ال outfit. علاش هما وحنا لا لا؟ ما نعرضني هذاك السيد، ما نعرض، عرضوني خويا، عرضوني والله نجي، قسما بالله نجي لداركم، نجي ندير لكم السيمفونية، والله نجي، عرضوني وندير نفس اللقطات اللي دارهم هو. اللي حاب نعيش معاكم، هو راه المشكل، تعيشوا كاع نعيشوا، نعيش غير هو كاع نعيش معاكم. يا اخي انا انسان محترم، نجي ناكل نتعشى وندخل كي تكون تعرف ترضع في ال bébé تاعك ما شاء الله، ندخل نسقسيك question ولا زوج، نقصر شوية على العشاء هذوك اللي مكوموندي زعما اللي انا طيبات وقالت انا طيبت كاع مكوموندي، نشوفك طيبي يا مدام، نشوف الا شخشوخه مليحة الا هذيك مليحة، نمد رايي من حقي عادي بكل احترام وتواضع. المهم على بالي راح تشوفوا الفيديو هذا، اقراو التعليقات نتوما العائلة مع صديق العائلة تاعكم، هذاك هو صديق العائلة، العائلة هذيك وهذوك البنات هذوك كاع اللي لموا اللي عرضوا اللي داروا اللي كبروا به، الله يرحم والديكم وباباكم وخاوتكم الرجالة ورجالتكم الرجالة، نتوما من عائلة كريمة. نسلم عليكم ونسلم على صديق العائلة تاعكم هذاك، ونعطيكم نصيحة، اقراو التعليقات. السلام عليكم.